ماذا لو أخبرتك أن النار ليست أكثر ما يخيف في جهنم؟ هناك برد لا تتمنى أن تشعر به ولو للحظة واحدة. مكان يتكلم، يغضب وينتظر المزيد. هذا ليس خيالا، بل أوصاف جاءت في القرآن والسنة. لطالما تخيل الناس جهنم بحرا من اللهب الأحمر، لكن الحقيقة أعظم وأشد. النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن نار الدنيا ليست إلا جزءا واحدا من 70 جزءا من نار جهنم، ووصف لنا شيئا لا يتوقعه أحد: أن لجهنم نفسين، نفسا في الصيف يخرج منه أشد الحر، ونفسا في الشتاء يخرج منه الزمهرير. برد ليس راحة من النار، بل عذاب آخر. لكن الأمر لا يتوقف عند هذا، فالقرآن يصور جهنم وكأنها مخلوق يدرك ما حوله. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وكأنها تطلب المزيد. ويصفها القرآن بأنها تكاد تتميز من الغيظ. ويوم القيامة تساق جهنم تجرها الملائكة. يومئذ يتذكر الإنسان. ولها 7 أبواب، وعلى خزنتها ملائكة شداد، وخازنها هو مالك. أما لونها فليس كما نراه في نار الدنيا. ورد في الآثار أنها أوقد عليها آلاف السنين حتى اسودت، سواد يدل على شدة لا يمكن للعقل أن يتصورها. هناك لا يوجد راحة ولا موت. الجوع لا ينتهي، لكن الطعام يزيد الألم. والعطش لا ينتهي، لكن الشراب يشوي الوجوه. كلما احترقت الجلود أعادها الله ليذوقوا العذاب من جديد. حتى إن أهل النار بعد زمن طويل لن يطلبوا الخروج، بل سيطلبون شيئا واحدا فقط: الموت. الموت. فينادون: يا مالك ليقضي علينا ربك. لكن الجواب يأتي بعد انتظار طويل: إنكم ماكثون. ومع ذلك فليس كل من يدخل النار يخلد فيها، فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم
أن من أهل الإيمان من يدخلها بذنوبه ثم يخرجه الله برحمته. أما الكافر الذي مات على كفره فقد أخبر القرآن لهذا لم يذكر الله لنا أوصاف جهنم لنخاف منها فقط. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. بل لنعود إليه قبل أن يأتي يوم لا ينفع فيه الندم.